ገንዘብ የብሎምን ክሕግዝዎ ይኽእሉን ክንብል ኣይንኽእልን ናይ አልጀዚራ ዜና ሪኢኹም እንተኾንኩም ናይ ሎማዓንቲ ኣብ ፌስቡኮም አልጀዚራ እንግሊሽ ክትሪእዎ ትኽእሉ ኢኹም ኣብ 6 መዓልቲ ጥራሕ ኣሜሪካ 11.3 ቢልዮን ዶላር ወፃእ ገይራ ንናይ ኢራን ኩናት ኣብ 6 መዓልቲ ጥራሕ حسبوا حزي لما عند غندي 12 يا حكي مبل 13 معلتي لما عندي خوينات كابز جمر مبل 13 معلتي دابل قبرو عندهم كاب دابل علي شو 7 معلتي وسيخو زل خافتو حاسيو مزنيو اب 6 معلتي فتنا يمجمر يا 6 معلتي 11.6 بليون دولار وصا غير امريكا طرح حزب زلو وصاز غورتو نتو خوينات انفست غورتو انا نقول زلنا امبر زبص حدا مجك ايكونه نتو خوينات وصاز غورتو توت زبص حدا مج انترينا يو نابنتا رادار 5000 كيلومتر راديوس تحز نبرت مردعتا نمكاب تطقمهم زنبرت رادار كواتر زيادة بعلاس بليونز اوف دولارز يا بليونات دولارات نص الصرح له اتن تكسو زنبرت زوصات توصاي لكهم اللي يقصل سلازل حزي عصف انت غيركم مخعا ناب 20 ناب 30 بليون دولار كخوني انتهي مالتي يزيو تناي مجمريا 6 معالت طرح تعسرت حدا 3 مالت 2.4 تريليون قرش مالتي هاي مالتي يزيو بترجم درجة حبرسنا ونكردو بدنبي 3 عصفنا إثيوبيا باجت مالتي عمتاو باجتنا إثيوبيا 3 عصفي بخالي بهلا ناي إثيوبيا ناي 3 عمت annual budget بتحزلو اب 6 معالتي انفست ابلي عطو مالتي حسبوا خندينا اذا اكلني عالم ايكونومي دخعوا خبز ولا اب ايران اسرائيل ونكم خسيره ግን ድማ ኢራን ዘخسረቶም ንعኦም ከዓ خالي ተወሳኺ እዚ ኣብ 6 መዓልቲ እዩ ዘሎ እዚ ዓጽፍ እንተ ጌርና ያ ናይ ኢትዮጵያ ናይ 6 ዓመት ባጀት እስካዕ ሕዘጥ ፊኦም ኣለዉ ኢልና ክንወስድ ንኽእል ኢና ኢንቨስት ገበርዎ ብኡ ደረጃ እንተስሊሕና ክንደዚ ዝኣክል ወፃእ ዘውፁ ኣሜሪካውያን ንኣብነት እግረኛ ንኺድ እንተኢሎም ልክዕ ከም ናይ 1980 ኢራቅን ኢራንን ክበኣሳ ከለዋ ገጥማ ከለዋ ክዋግኣ ከለዋ ዝጠፍእ 1 ሚልዮን ህዝቢ ጠፍዩ ብእግረኛ ንእቶ እንተኢሎም أبي أحمد مليون كوم يخلي مليون حزب كوم يخلي عايز تتطرطر 1 مليون حزب كوم يخلي 10 مليون جبرنا نيرترا وايب اوت كنجبر اينا كوي بلكاني تايت 1 مليون زيهم بقى 1 مليون كطفاكم زخيل بناي 1980 كالكوليشن نخيد 1 مليون هيوكم لهم كلهم خلي بزخونه يكون منقدي ناي دبلوماسي غريب كيهلو ابي احمد مغبار ايو تخوينات برت حسكا اميدا طرح يمثلن يردو يوم جنرالاتنا دبلومات سونيوم بوليتيكانياتات ونيوم بوليتيكانياتاتنا ون وتادراتيوم تقادلتيو سلازي يردو وني ليكونن نايب علي التاوتي يذهب زلخ مالت كنقطم انت خوينا عمريت نريو خوينات كلي فيزيكالي ايكونومي ون كنقطمينا بايكونومي زدغفنا خندلدينا وي اخل ايكونومي لنا ديو وي عرسم ركوسا مهيرنا يتهزبنا اب عرسم ركوسا ديبند نخغبر بمغوارنا دينا خنحزو انتايتناي ايكونومي انفتنا تناي ايكونومي بوليسي انتايو تحز زلنا له ناي وور تايم ايكونومي كمينا خنغبر دبلوماسينا خمين نغبر كم تازنيها اي تخيدن امنوني نعبنت استراليا خوينا ناي استراليا اولات بارلاما
كأمونو زخولس أكلن يلو مريض زقمة أسب يلن بعلنا ناس إلا نرخو يلن مالت منقص انت خونكا حلاف النت تسعون تباخا سلو زلو ناي قدن كتشكومو قدن حلاف النت اللي باخ منقص تكون كلها نصوم اكسترا شغمي كتشكمي خا منقص تكون نمبر ومبر نمو مقدا كله مو يخلني انت خونه አዲስ አበባ ያሉ አሜሪካ ያሉ አመቀለ ያሉ ትግራዋይ ኮይኑ ዚያያት حيش ኢሉ ዝሓስባ ነገር እንተሃልያቶ የምጻያ ኢንክሉዲንግ ቶም ዓቢዶም ዝነበሩ እስከ ሕዝብ ዓልጌታቸው በዓል ጻድቃን ኾነ ምጹ ናብ ትግራዋይነትና ንመለስ እሞ ትግራይና ነድሕን ኣይኮነን እንተኮይኑ ግን እቲ መንግስቲ እየዝብ ዘሎ ሕዚ እግዚአብሔር ምሕዳርን ሕወሓትን በሓንሳብ ኮይኖም እዚአን ክሰርሑ ኣለዎ ዲፕሎማሲና ክንዱእ ዝኣክል ዝበረኸ ኾን ክእልሎ ዋላ ንእሽተይ ዓዲ ንኹን ንእሽተይ ይኮናን ብርግፅ ሪሌቲቭሊ ንመብዛሕትአን ሃገራት ዓለም ንበልፀን ኢና ብበዝሒ ህዝቢ ብስፍሓት መሬት ብኻሊእ ፅባሕ እንተኽኢልና ፅባሕ መምፃልኩም ኢና ብቴብል ገርና ሃገር ምዃን ማለት እንታይ ማለት እዩ በዝሕልና ኢልና ኣይኮነን ናይ ባዕሉ ክራይቴርያ ኣለዎ ግን በዝሒ ህዝብና እውን ስፍሓት መሬትና እውን ሃፍቲ ተፈጥሮና እውን ናይ ፖለቲካ ክእለትና ናይ ዲፕሎማሲ ክእለትና ተተሞክሮ ብምልኡ እዚኦም ተገቢጦም ክንሰርሑ ንኽእል ኢና ወላ ሃገር ንኹን ወላ ክልል ንኹን ክስራሕ ይከኣል እዩ ስለዚ ምቕዳም የድሊ ኣብይ ኣሕመድ ቀዲሙ ዝሰርሖ ምስ ዩናይትድ ዓረብ ኤምሬትስ ዝሰርሖ ዘሎ ኦልሬዲ እናተሰርሐ ዝፀንሐ እዩ ንዕኡ ፈርፊርካ ንምእታው ኣሸጋሪ ክኾን ይኽእል እዩ ግን ኣይስራሕን ክብል ኣይክእልን ግን ዕሪ ዝሰፍሐ ስለ ዝኾነ ቀርኒ ኣፍሪካ ናይ ምቁፃር ጉዳይ ስለ ዝኾነ ፋውንዴሽኑ ተሰርሐ ስለ ዝኾነ ክንድኡ ክንኮነ ይንኽእልን ብኻሊእ መንገዲ ምስራሕ ግን ይከኣል እዩ ዝብል እምነት ኣለኒ እዚኦም ብደንቢ ሲሪየስ ክንሪኦም ምእንታን እየ እዚ ዘቕርብ ዘለኹ ኣነ ገሪሙኒ 11.3 ቢልዮን ዶላር ኣብ 6 መዓልቲ ኢንቨስት ክገብሩ ከለዉ እንታይ ዓይነት ጉድ እዩ እየ ኢለ ግን እንታይ ክረኽቡ እዮም ኢንቨስት ገይሮሞ ንሪኦ ኣለና ድሕሪኡ ስኢለ ንእሽተን መሰጋገሪ ክገብረልኩም እሞ ናብ ባዕልና ናብ ኣርሚ ሰብዓ ክንመፅእ ኢና ኣርሚ ሰብዓ ዘውፅኦ መግለፂ ኣሎ መግለፂ ኣርሚ ሰብዓን ናይ ኢትዮጵያ ቀልድን እውን ኣብ ዘለና ይሕውስ ኣቢልና ክንከድ ኢና ቅድሚኣ ግን ናብታ መሰጋገሪት ቅድሚ ምኻደይ ናይ ኣሜሪካ ፕሬዚደንት እንታይ ይብሎም ኣሎ ኣብዚ ሕዚ እዋን እሞ ኢራናውያን ከንታይ ይገብሩ ኣለዉ ዝብል ንእሽትለን መረዳእታ ክወኩም The Islamic Revolutionary Guard, the armed forces, and all of the police, I say tonight that you must lay down your weapons and have complete immunity, or in the alternative, face certain death. So, lay down your arms, you will be treated fairly with total immunity, or you will face certain death. زي زولم زلو زي قلصيا ወይ ክትሞቱ ኢኹም ወይ ክንቀትለኩም ኢና ወይ ብረትኩም አውርዱ ያ ንፖሊስ ንሰራዊት ንናይ ኢራን አርምድ ፎርስ ዝበሃል ጠቕላላ ወይ ብረትኩም አውርዱ ወይ ከዓ ክንቀትለኩም ኢና መማረፂታ ፍልጥቲ እያ ኢራናውያን እንታይ የሚለው ኣሜሪካ ንዓመታት ክንዋጋእ ክተዳሊና ኢና የሚለው ተዝገርም ኢራን 45 ዓመት ተዳልያ እምዝብልዋ ተንተንቲ ድሕሪ 1980 ናይ ኢራቅን ኢራንን ውግእ ኣሚን ኩናት ናይ ክልቲአን ኩናት ድሕሪኡ ዘሎ ምክንያቱ ኣብቲ እዋን ንሱ ኣሜሪካውን ዘርያያ ንኢራቅ ዘርያ ወቂዓታ እያ ንኢራን ሽዑ ባይዘወይ ኣሜሪካን ኢራንን ሽዑ በቃ ኢልን ጓንትን ኮይነን ይሰርሓ ነይረን ንኢራቅ ሒዛ ከተጥፋእ ዝደለየትሉ ምክንያት እንታይ እዩ ዝብል ግን እስካዕ ሕዚ ግልፂ ዝኾነ ይረኣኹን ኦይል እዩ ካሊእ ይረኣኹን ሽዑ ስለ ዝዘረየት ዩናይትድ ኪንግደም እና ዩናይትድ ስቴትስ ዝረ ስለ ዝነበረ ሽዑ እሞ ብዕርዩ ሶፊስቲኬትድ ዝኾነ ናይ ጦር መሳርሒ ስለተወግአት ኢራን ልዕሊ 1 ሚልዮን ሞይቶም እዮም እየ ዝብል ዘሎ ከፍቲ ውግእ ናይ ፀላኢ ናይ ኢራን ኣይኮነ ናይ ኢራን ብግልፂ ዝረኸብክዎ ኣርቲክል የለን ናይ ፀላኢ ናይቱ ፀላኢ ናይ ኢራን ኮይኑ ዝመፀ
حبر بحوار كوين زمصقن حانتي كوزيستان تبهال كبابي ناي طعم حيال اويل كمشت زلوا هافت زلوا يا نزيان موراري نيرو نزيان موسادي نيرو زيان موساد كندو زاكل طعمي امبا استخببت سلازخونت ايران نت امباتات حليفهم افت امباتات يوم بليعمم دحر مس دفقوم عريم ولا يموت يلوم ناي هيمان ويف مستطعمو دايركتلي ناب ديزرت يوم كيدوم ايراناويان بدنبي يوم ترينز غورو دحر ناو وسيدوم يوم بليعمو هاتم ولسو نفتا حزب وصيت زي بالله تريفا بوردرهم فتصم حنت انش مريت وني هاون وريرهم 1 مليون غبيرهم كيدم تمزورو نمنتاي ناي ايران استراتيجي نحنا كنمهارلو لنا زولكو بقداماي ثلاثه استراتيجيا حدا بصور ثلاثه تقللو ناي ايران تفطرو تطقيمكا جيوغراف تطقيمكا صلاي سحيبكا مو ناي كوينات غزيون ناويخا ايكونومي ناي صلا ادواع بمبال ايكونومي زودقو صلاي نتوينات غديفو يشالي العذر كبل كم تاز تغبرت اب 1988 كما يوم تخطيلهم حزنا زيان مغبار ثلاثه استراتيجي لو ابزا استراتيجي زي امالتي ابزيا سب استراتيجيز كوينن نابنت ب ناي مواغي مسارح انت خوينو بحسار واغا سرحو جن بغبار واغا زمكتو غيرم صريحمو كابزي اتم تايتريو نابنت اتن شاهد درونات رايون ناي 10 شحين 10 50 زغنا زغزا نزيان زطف جن بمليونات ازنا امريكا ونداصنعون سم سرحو ونداصنعيهم كيدو ميسايلاتهم ون بخالي منقدي حزن تن نا ايكونومي من وداين تن شاهد حدايا كالي قعا اذن بوتس فتان بوتس بحالا سبمارين نا ايران فتان بوتسين بحسار السرحه فتان انا اشتن بوتسين كميلن كم زغبا انا تا مركب بفيديو ون يرئيو ويوم طعم فتاناتين كتوكسا فتاناتين كهدما فتاناتين كركوا فتاناتين فنجغ تخلا فتاناتين كومزي زوليهم صريحه حزت حدزي اتم سب استراتيجي زولكو تخالي اتو سرحو ميسايل مجمريا اندا تكوس دنور حدن حدي تحرغن دام كانوا شغروهم تايتو بفولي سرحو انتم كنو وانتلوس ناب كالي انا اشتن سب ميسايل زغير حدا خيدس ناب 8 زبتن مالت كمتو اب تل ابيب معات غزاو تعني زولو حدا خوينو مصيس كوقع خلو مكن كلو يبتن مو انا اشتن ميسايلات كوين زغيد عينت كوينو زيهم غيرو زي تخالاي اتسالساي كور زخونه بوتا تناي هورمز وشمت امريكا خدكدو تخيل استراتيجي اقدمهم براكتيفلي ريوم امريكا مركباتي نعجبك يخلفني لا موكيراونيا نعجبك خلفني نا ايران سبمارين فيين سلازخونكو نعجبك خلفني لا ودياو فتانات سلازخوناتن بوتس ولكم فنجي تخيلنا لا سلازي فنجي بستتخلو 150 مركبين حز تطويلنيوا بزين بايزو 150 مركب تطويلنا الله زيناتات عالم كم زريو مالت سلازي استراتيجينا ايران كمينا نتقوملو نحنا رغص قرصا تبحال قرصا ميبالو منيال چالنوم غلزو وناولزوم سايت سمعوهم نيركم يخم ايغول وون تخكليو نسنا هنايو نسا طرح ديا گن تنا ايكونومي غداي كمين غبر ايكونومي ناتحتيو بوحد ايكونومي سرح زغل انتايو عالم زلات اللي خصنع زخولو تمرامرتي ناي مكلاكيا ناي سراويتنا خلونا الله عالم زلات اللي صنيعهم قناش ناي مخته استراتيجي من دافك كالك خللو نحنا مراتتينا قد يقولكم نسو سلازخونه وني كل غزي خمس زلعل نراتتينا يمصن دم خنا ريوم فلطنا انديوم ايرتراونكم يوم
تفلي بحري يولهم حزي تقراي بستفلي ملكعو تدالي أنت تكون كم تنا إيران كموصنا إيميلنا كولعنا يم بايزوي بعلتو ناي حوحات بروجرام كم يزبي تاريخاوي أنصلات حزب تقراي نتقراي زبل علوم مسكوت نترخيوهم أبزخون يكون أوان كان ممسا ندحري تيبلون سلازي نقوح محبرة سبك نفترينا يزبي كم إيران 27 عامت سلمات زول وزلو 27 عامت نحنا تدالينا انت نخون بعدت قال بعدت تبهل ناي تقراي زي ملي انت تخون اي ما غورون اي ما مصون وين اتندرو تسو زي ما هذا زي يقبروا له ነገር የለን ዓለም ዝማ ሃዞተይ ድሮን ምስራሕ ከይዱ ስኪል ዘለዎም ቆልዕለው ዚኣቶም ኣሜሪካ ከይዶም እስራኤል ከይዶም ኢራን ከይዶም ኣብ ራሻ ከይዶም ቻይና ከይዶም እዚኹም መሃሩ ምግባር እዩ ትግራወይቲ ዝኾነት ክሰርሑ ክእል እዮም ዘይተምህሮም ወፂኻ ሱ ምግባር ይካኣል እዩ ኣውፂኻ መምሃር ይካኣል እዩ ኦኬ ገብረ ማርያም ዝበሃል ምሁር እንተሃልዩ ከምኡ ዝበለ ስኪል ዘለዎ እንተሃልዩ ኣዳቢሩ እዚኣ ሰሪሑ መፅኢልካ ሂብካ ትሰዶ ብርግፅ ዘይቀየርናዮ ማሕበራዊ ጉዳይ ኣለና ማሕበራዊ ተሓሳስባ ወፃእ ምውፃእ ማለት መድረገነት ገነት ምእታው ዝመስሎ ሰብ ኣሎ ብዙሕ እዩ ከምኡ ዝመስሎ ትጥዑይ እኽሊ ኣብ ትግራይና እንጀራ ዋላ ቆርሶ ቢሉ ብድቁስ ደፈ ቢሉ እንተበሊዕዋ ጥዒት እያ ኣብ ዘለናዮ ዓዲ ክንድድላዩ በርገር ይብላዕ حمام يزولنا بصونته إمانو نزي خمي تساين سنببو أرتيكلات سنببو كم يلغيت أفيل معسيهم كون يقول يوم كم سردوا ومستفقون سلزلوا جن كم زول سوات نعم نتكلم بعد عبالة قصص بهال بقع ولا عجوز نايب حكي كدنا نقص قبوا أبشر زلوا نقوح طعم جوز طعم زد نقوح العايب زود زي حزي كم زول سوات أكبر كاسلتينكا وينات ناي ريسيرش اند ديفلوبمنت تيم كمور حقير كاب مكلاكيا خاص يكون بكالي خاص يكون تأتوهم يسرعون تعدي أوتي خاتم هروم نايب على مسكيل نهوم سس أير سرح قلعي توزح تخراخير خندوس أوتيو تعجزوا كيولن تشلموا هاجر درجة كم زول مسدار كل دليل anyway كم غيرهم يوم أفتزوج حقوق بسيحهم سلزي أتونا يمكن خال استراتيجينا كاب إيران مهار كاب إسرائيل مهار كافتن زلونن كافتن زي بلنن كاو أمسينا تقراوين جورو إذا يكون كده اللي جبأ زبل من تلني